السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة على قناة اليوتيوب. في البداية أحب أرحب بجماهير المارد الأحمر. أتمنى طبعا من كل يشوف الحلقة يعمل لايك وشير واشتراك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد عن النادي الأهلي، ولينك صفحتي على الفيسبوك عندك في أول تعليق مثبت. لو مش متابعني اعمل لي متابعة. النهاردة عندنا حلقة مهمة، هنتكلم على مباراة الأهلي والاتحاد ومباراة الزمالك وفيوتشر، وكمان هنتكلم على الاحداث اللي حصلت بعد مباراه الاهلي والاسماعيلي. وطبعا كلنا شفنا التصريحات وشفنا يعني الاعلام الزملكاوي، وهنتكلم على كل اللي حصل النهارده. عايز بس الكل يتابع الحلقه يعمل لايك وشير ويدعمنا باللايك، لان القناه لسه جديده وقناه المارد الاحمر للاهلي والاهلاويه. هنبتدي ان شاء الله بمباراة الاهلي يفوز على الاتحاد 2-0 ويقترب من حسم الدوري. النهارده شفنا طبعا اول ربع ساعة للنادي الاهلي كان اداء يعني مش متوقع. جونين في اول ربع ساعة، ضربة جزاء صحيحة نفذها علي معلول، وهدف من اسيست لبيرسي تاو اللي بيثبت كل مرة وكل مباراة ان اللاعب ده لا غنى عنه، هو وكهربا وحسين الشحات، الثلاثي المرعب الهجومي للنادي الاهلي في الفتره الاخيره. بيرسيتاو وكهربا وحسين الشحات، ثلاثي المرعب للنادي الاهلي في المباريات الاخيره. طبعا كل اللعيبه، بس هم دول ابرز 3 لعيبه في الهجوم. وكمان يعني كلنا طبعا فرحانين بالنتيجه وفرحانين بالاداء، وطبعا بنشكر كل اللعيبه وكل الجهاز الفني ومجلس الاداره، وان شاء الله فاضل خطوه واحده على حسم الدوري، وان شاء الله اللعيبه والجهاز الفني قد المسؤوليه، وهنشوف ان شاء الله يوم 13 ملحمه كرويه يعني نحسم بيها الدوري امام الزمالك، وان شاء الله نحتفل بالدوري كلنا يوم 13 ان شاء الله. وممكن كمان نحتفل قبليها لو ماتش بيراميدز وسيراميكا كليوباترا اللي جاي اللي هو يوم الاثنين، لو النتيجه دي فاز سيراميكا يبقى نحتفل بالدوري رسمي او تعادل، لكن لو فاز بيراميدز هيبقى الوضع كما هو عليه لغايه ماتش الزمالك. وانا طبعا اتمنى ان احنا نحتفل كلنا في مباراه الزمالك، ما يشغلناش بقى النتيجه بتاعت مباراه بيراميدز وسيراميكا كليوباترا. وكمان عايز اتكلم برضو على واحد احنا كلنا كنا قلقانين منه قبل المباراه، كلنا كجمهور النادي الاهلي قلقانين منه من اول ما عرفنا تعيين الحكم محمد معروف لاداره مباراه الاهلي والاتحاد. بصراحه كلنا كنا قلقانين وخايفين، لان احنا طبعا عارفين يعني اداء محمد معروف بالذات في مباريات الزمالك، وشفنا اللي حصل في مباراه المقاولين وغيرها، وطبعا هو صاحب النطه الشهيره اللي كلنا عارفينها طبعا. بس بصراحه محمد معروف في الماتش ده ادى اداء يعني جيد جدا، يعني من وجهه نظري يعني ادى اداء. الراجل كان كويس وضربه جزاء صحيحه وما ترددش، وحاله الطرد، واداؤه في المباراه ما حسيناش بيه بصراحه، وما حسيناش ان هو كان جاي على حد قصاد حد. كان اداؤه كويس، ولازم يعني زي ما بنتكلم لو هو يعني اخطأ في بعض المباريات لازم نديله حقه لما نشوفه ان هو بيأدي بأداء كويس. وبصراحة يعني احنا كلنا النهارده يعني عايزين نقول له يعني ادائك النهارده كان كويس، ويا ريت تفضل كده على طول. عايزين بقى نتكلم قبل ما نتكلم على مباراة الزمالك والفيوتشر، عايزين نتكلم على الاحداث طبعا كلنا اللي شفناها بعد مباراة الاهلي والاسماعيلي. وانا مش هعيد بقى التصريحات كلها نازله على الصفحه، بس انا عايز اعلق على الموضوع ده من وجهه نظري انا. اول حاجه الهدف اللي ذاته عليه وقال لك ان هدف صحيح ومش صحيح، والبيان اللي طلع وتصريحات محمد شيحه وكلام خالد الغندور. يعني يا جدعان، أنا اول حاجه ايه اللي دخل نادي الزمالك في مباراه الاسماعيلي؟ يعني ايه دخلكم في مباراه الاسماعيلي؟ انتوا مالكم الجون صحيح ولا مش صحيح؟ ما انتوا ياما بتاخدوا ضربات جزاء مش صحيحه عادي، محدش بيتكلم.
ايش معنى يعني؟ ما عملتوش ليه كده لما الاسماعيلي غلب الزمالك 2-1 في الماتش اللي فات، وكان الهدف الثاني للاسماعيلي كان المفروض فيه فاول قبل الهدف؟ ما علقتوش يعني، وما عملتوش اعتراضات، ولا اتكلمتوا على الاسماعيلي، ولا اتكلمتوا على التحكيم، ولا هو عشان نادي الاسماعيلي ولاد عم؟ ف حاجه يعني. وعايز كمان يعني زي رساله يعني لاتحاد الكوره، زي ما محول محمد شيحه للجنه الانضباط، المفروض كان خالد الغندور برضو يتحقق معاه في لجنه الانضباط، لان هو المقدم البرنامج. انت هتأدي يعني يعني هتحيل محمد شيحه للجنه الانضباط عشان اتكلم وقال، وخالد الغندور والكلام اللي قاله. طبعا الاهلي يقدم شكوى في محمد شيحه وخالد الغندور، وان شاء الله، لان الكلام ده بيصير الفتنه والتعصب وبيعمل مشاكل وبيعمل مصايب. وكلنا بنشوف جماهير الاسماعيلي لما اعتدت على جماهير النادي الاهلي في على الاتوبيس وكسرته. وعقوبات الجماهير، احنا ما بنشوفش عقوبات للجماهير غير للنادي الاهلي. في ماتش الزمالك والمحله حصل جماهير الزمالك شتمت جماهير المحله، وجماهير المحله شتمت جماهير الزمالك، وما شفناش عقوبات. وفي كذا ماتش يخص الزمالك ما بنشوفش عقوبات. اشمعنى جماهير النادي الاهلي؟ وكمان يعني موضوع الاعلام الزمالك اللي بيتكلم على اي حاجه، يعني موضوع الاسماعيلي ما يخصش الزمالك في حاجه. انتوا ايه دخلكم تتكلموا ليه على الاسماعيلي؟ وبعدين هو الاسماعيلي، هو ماتش الاهلي هو اللي هيهبطه؟ الاسماعيلي اتغلب من طوب الارض في المباراه في الدوري. خلاص جت على ماتش الاهلي، هو السبب في الهبوط؟ لا، اداء الاسماعيلي السيء هو السبب. اذا كان هيهبط فالسبب هو اداؤه السيء. الاهلي ملوش دعوه. الاسماعيلي بيلعب مع الاهلي ماتشين، مش بيلعب معاه طول الدوري رايح جاي. وطالعين بعد المباراه الاهلي هيتسبب في هبوط الاسماعيلي. ليه؟ مش هيتسبب في هبوط ولا حاجه. الاهلي لعب مع الاسماعيلي، لعب مع كام فريق واتغلب من كام فريق؟ اتغلب من طوب الارض. الاهلي ماله؟ والاهلي ما بيلعبش في الاسماعيليه، والحدوته الفاشله اللي كل شويه ترغوا فيها. كل الكلام ده ملوش جدوى. كل الكلام ده بيبين يعني حقد وكره الناس اللي ما بتحبش النادي الاهلي. والدليل على ده ان الموسم ده عشان الاهلي خلاص هياخد الدوري، تحكيم فاشل، اتحاد كرة فاشل، الاهلي بيكسب بالحكام. الكلام ده ما سمعناهوش السنه اللي فاتت واللي قبلها، وكان الدوري حلو، وكانت الحكام حلوه، وكان اداء التحكيم جميل. ولا عشان الاهلي خلاص هياخد الدوري لازم بقى نقول ان الدوري وحش، وان الحكام وحشه، والاهلي بيكسب بالحكام كل الاعلام الزملكاوي وصبحي عبد السلام وخالد الغندور وجمال عبد الحميد. دلوقتي الدوري بقى وحش بعد ماتش المقاولين. هنخش بقى في ماتش الزمالك وفيوتشر بعد ماتش المقاولين. اوسوريو احسن مدرب في مصر، والمدربين اللي في مصر هيتعلموا منه. واديكم شفتوا النهارده الزمالك في اول الشوط الاولاني كان عامل ازاي. ولولا جنش، عشان برضو جنش خد رجل المباراه في مباراه الاهلي وفيوتشر من كتر التصديات والحاجات اللي عملها في المباراه. النهارده مش كلامي بقى، كلام ايمن يونس طالع بعد المباراه بيقول لك ان جنش هو اللي انقذ الزمالك، وهو اللي اعاده للمباراه بسبب الهدايا اللي قدمها لنادي الزمالك. والنهارده جماهير الزمالك في المباراه كانت بتحيي جنش، بتحييه. وبعد مباراه الاهلي وفيوتشر جماهير الزمالك وصفحات الزمالك كلها اشادت بجنش. فانا بصراحه يعني مستغرب من اداء جنش النهارده. اهو دخل فيه 3 اجوان، اللي نفس جماهير الزمالك اللي ادانت ابو جبل لما دخل فيه 3 اجوان من الاهلي، وقالت ان جنش راجل وابو جبل بيسيب الماتش للاهلي. تناقض فظيع. اللي يخدمكم يبقى حبيبكم، لكن اللي يلعب بما يرضي الله لا، ده بيجامل الاهلي. هي دي عقليه جماهير الزمالك. وهو ده اداء
يعني الفرق ما بين اداء جنش في مباراه الاهلي ومباراه الزمالك. عرفتوا بقى ولا نقول تاني؟ النهارده مباراه الزمالك وفوتشر، السبب الاول في فوز الزمالك هو جنش، لاعب الزمالك السابق، واللي اشادت بيه جماهير الزمالك اثناء المباراه وبعد مباراه النادي الاهلي، واللي كمان اشاد بيه ايمن يونس بعد المباراه وقال لك ان جنش الهدايا اللي اعطاها للزمالك هي السبب في الفوز، وهي السبب في اعاده المباراه للزمالك. مش كلامي ده، كلام ايمن يونس، وكلام كنتوا اللي قلتوه اثناء المباراه، وكلام اللي قلتوه في صفحات الزمالك. انتوا بتدينوا نفسيكم، وكلها باينه وكلها مكشوفه، وكل واحد عارف وشايف وعارف انتوا بتكسبوا ازاي وبتعملوا ايه. بس يعني في الاخر اخركم مركز رابع. الهلال السوداني خرج من البطوله العربيه في دور المجموعات على يد الصفاقسي. اما نشوف الزمالك هيعمل ايه في البطوله العربيه. مفيش بقى حكام مصريين، مفيش احتواء. اما نشوف. بس ده كان تعليق النهارده على مباراه الاهلي ومباراه الزمالك، الاهلي مع الاتحاد والزمالك وفيوتشر. وقلنا طبعا سبب الفوز الزمالك النهارده هو جنش، مش كلامي ده، كلام ايمن يونس. ومش هنطول عليكم اكتر من كده. ما تنسوش كل يشوف الحلقه يعمل لايك وشير واشتراك في القناه، وقناه المارد الاحمر للاهلي وللاهلاويه. سلام.